اللي صور ينشر. ايه صحيح، من كثر عبطتنا والمشاكل انطبش موبايلي بالارض. هلا موبايلي شو اسمها هي هيك شخطه هيك موف. هيك. إشارة الشاشة الشاشة مشوش. انا هلا الكومنتات يعني اذا ال comment طويل عم بشوفه كله، اذا ال comment مثلا كلمة ما بشوفها. ما عم تشوف هي محطوطة ال comment. هيك، يعني انا موبايلي حتى انضرب بسببهم يا اخي. كنت عجقونا اياها ولعبت عبطونا كل شيء وقع منا يا اخي. شرفي اسوء حفلة. شوفي لو قلعينا لحالنا بقول okay، لو قومينا لحالنا بقول okay، بس كذا شخص شالوه من الطاولة، مو عيب؟ شالوا الناس من الطاولة، عيب عيب عيب. في عالم صارت تبكي وطلعت، في بنات يعني ايه ايه والله. صاروا يبكوا، صاروا يبكوا. إيه، إيه، صح. كلهم عم يكتبوا لها والله قصة، رفقاتي كلهم. ايه صاروا يبكوا. في مرة قعدت رح تتخانق هي وال security الا شوي. خلص يا عمرو سد الموضوع، والله مو مستاهل. هسه فانزاتنا اكيد يعني قلبهم كل حدا صور ينشر هال live، لازم الحفلة هاي عن جد ينحكى فيها هيك. اشتكوا عليهم عادي، نشتكي. ترى المانيا كثير، يعني المانيا كثير بتوقف مع نحن هيك وحكينا، غير هيك صورنا، صحيح صورنا في اثباتات، يعني كلامنا مو بس حكي، نحن متصور كل شيء، غير نحن مصورنا، اكيد الناس صورت، يعني اكيد الناس واقفة اصلا على نكشه لتصور شيء، يعني فانه اكيد الناس صورت. والله حتى لو صوروا يعني ماكو شيء، هم مصورين، احنا ما صار عندنا مجال نصور يلا شيء. خلص هلا روقي وسكري وبعدين يلا يلا بعدين guys حسكر، ان شاء الله نفتح بعدين، اللي يصور ينزل وهيك نفتح لكم بعدين. حبايب قلبي يلا بحبكم، bye.